طيب دكتور، ما الذي ينبغي على المثقفين أن يقولوه في مثل هذه الظروف؟ أعتقد أن واجب الجميع من أهل الفكر والعلم والرأي والمكانة في هذا المجتمع هذه الأيام أن يتلاحموا جميعا في سبيل هذا الإصلاح الذي آمن به القائد وطالب به الشعب، فالتحم الطرفان، قائد محب لشعبه راغب في الإصلاح، وشعب يسعى بحكمة ويطالب بمثل هذا الإصلاح الذي تقوم عليه مصالح المجتمع ويستقيم به حال الجميع. وواجب المثقفين وأساتذة الجامعات أن يتمسكوا بهذا المنجز الهائل الكبير، ألا وهو منجز الحرية والتلاحم، حرية التعبير عن المطالب وبالكلمة الطيبة وبالرأي السديد. أعتقد أن الذي تحقق ليس بالقليل. كنا فيما مضى نخاف من اللا خوف، نضع على أفواهنا ما يحجبنا عن الكلام من غير ما يكون هناك مستند قانوني أو من غير أمر من أحد. فإذا بنا نكتشف أن الباب مفتوح وأن الساحة للجميع ليعبروا عما فيه خير وصلاح وبناء لهذا المجتمع. وأول الذين وقفوا في صف هذا الشباب الصغار في السن، هؤلاء الشباب الصغار في السن، هو جلالة السلطان، حيث تلاحم هذا الشعب مع قائده كالعادة. ونحن الآن في مرحلة، أعتقد مرحلة من النهضة الجديدة التي تتجاوز البنية التحتية وتتجاوز هذه المنجزات الحضارية إلى بناء القيم والأفكار وتعميق المفاهيم السليمة الصحيحة وترسيخ الانتماء الوطني على أسس من العدالة والمساواة والحرية والقيم المشتركة. نحن في هذا البلد لا نقول هذا من باب التطبيل ولا من باب المزايدة على أحد، فكل عليه واجب وكل عليه دور، ينبغي أن يؤمن الجميع بهذا الدور، ولا ينبغي أن نتراجع عما نحن فيه من هذا التلاحم. كما حدثتكم إني وجدت كثيرا من الذين التقيت بهم من أساتذة جامعة ومن مشايخ وأعيان مسرورين أشد السرور بهذه الإصلاحات وهذه التوجهات الرائعة التي بدت من جلالة السلطان ومن سماحة الشيخ بوصفه عالما ومفتيا لهذا البلد. فقد يعني تفاجأت بهذه الروح الوطنية وهذا النفس الذي يملأ كثيرا من قلوب وعقول الذين التقيت بهم أو اتصلت بهم في مناطق السلطنة المختلفة. فهذا أعتقد الدور الأول. الدور الثاني هو أن يبدأ الواحد منا حيثما كان أستاذا جامعيا، كان وكيلا، وزيرا، مصلحا وواعظا، إن الإصلاح لا يكون في الطرف الآخر فحسب، إنما الإصلاح يكون في كل واحد منا حيث تبوأ مكانة علمية أو اجتماعية أو إدارية أو سياسية أو أمنية. أقول لجميع الإخوة لا أحد يزايد على أحد في حب هذا الوطن ولا في الانتماء إليه. وليس العبرة بالكلام والشعارات، وإنما العبرة بالأفعال والممارسات. والإصلاح مطلوب من كل أحد وليس مطلوبا من الجهة التي بيدها القرار السياسي. وهذه البراسيم التي سمعناها الليلة أثلجت كثيرا من صدور المتابعين، ولعمر الله إنها لمن أهم المراسيم التي سمعناها في حياتنا القريبة، لأنها تمس ما ينبغي أن يكون عليه الإنسان العماني، وأن يتاح له فرصة في الإصلاح وفي المراقبة، لأن عمان مسؤولية الجميع كما قال جلالة السلطان. إن هو إلا رجل كلفه الله بهذه المسؤولية العظيمة، أو هكذا قدره أن يكون حاكما لهذا البلد، وما يريد إلا الإصلاح والخير لهذا البلد، ولا يغني أحد عن أحد في هذه المسيرة الطيبة المباركة التي نسأل الله أن تنتهي إلى خير وإلى رشد وإلى صلاح وإلى التحام، وأن نلتفت إلى الجوانب التي ينبغي أن نلتفت إليها، وكنا نسكت عنها خوفا أو خشية أو بسبب ترهيب من لا نظر لهم ممن يظنون أن الإصلاح هو بيدهم هم أنفسهم، أو أن مسؤولية هذا البلد هي لهذه الجهة أو لهذا المسؤول. وقد ألمح سماحة الشيخ في بداية كلمته إلى أن المسؤولية أمانة، وأن الأمانة على الجميع، كل بحسب ما يقدر عليه وكل بحسب موقعه. جميل دكتور، جزاك الله خير، مشكور على هذه الكلمة الطيبة. وبالفعل هذا هو لسان المثقفين أصحاب الوعي والفهم والإدراك من أمثالكم. شكرا جزيلا دكتور، بارك الله فيك. شكرا جزيلا.